قضية الزوج المتهم بقتل زوجته الحامل بقت أكثر صدمة. قاعد هنا الصبح مع قهوتي بفكر في أسعار البرمجيات. ده كان لي جيلي على لينكد إن قبل ما يبقى متهم بالقتل في 2024. كان المفروض يتحاكم الشهر الجاي، لكن بعدين اختفى. ودلوقتي السلطات في الناحية التانية من العالم قبضت عليه. إزاي واحد قدر يهرب من البلد وهو عليه تهمة قتل تصنف قانوناً كجريمة قد تصل عقوبتها للإعدام؟ احنا بنتابع القضية اللي قدمتها لو أند كرايم. أنا كريس ستيوارت. مش كتير من المتهمين اللي عليهم تهم قتل تصنف قانوناً كجرائم قد تصل عقوبتها للإعدام بيقدروا يجهزوا للمحاكمة وهما في بيتهم. يبدو إن اللي جيلي مش هيقدر يستمتع بالرفاهية دي تاني بعد الحركة اللي يزعم إنه عملها من قريب. السلطات قبضت عليه في إيطاليا، وهقول لك كمان شوية هو قال إيه للسلطات لما وقفوه في ميلانو. وكمان هنتكلم شوية عن بعض الأدلة الجديدة اللي النيابة عرضتها في الأسابيع اللي فاتت ضد الأب ده اللي بقى متهم بالقتل. بس قبل ما أدخل في كل ده عايز أوضح لك تفاصيل القضية دي وإيه اللي الراجل ده متهم فيه. ده ليه ومراته كريستا. ده شكله كان صباح الكريسماس من سنين فاتت. السوشيال ميديا بتبين إن الزوجين دول اتجوزوا تقريباً سنة 2017، وكان شكلهم حياتهم ماشية كويس جداً. بصراحة لي كان شكله ناجح جداً في حياته. كانوا عايشين في بيت جميل في هيوستن، وحسب لينكد إن لي كان شغال في مجال البرمجيات. زي ما أنت عارف إحنا شركة استشارات برمجيات، ولسه قريب ساعدت واحد صاحبي يختار شركة برمجيات. في البيت الزوجين كان عندهم طفلين، وكانوا منتظرين طفلاً ثالث في 2024. لكن يوم 7 أكتوبر 2024 كل حاجة تغيرت. شرطة هيوستن قالت إنهم اتبلغوا يروحوا بيت الزوجين حوالي الساعة 11:30 بالليل. المكالمة دي في الأول كانت عن انتحار أو جرعة زائدة. لي قال إنه لقى مراته كريستا فاقدة الوعي. اتنقلت للمستشفى وأعلنت وفاتها هناك. مش بس فقدت حياتها، لكن كمان فقدت طفلها اللي لسه ما ولدش. كريستا كانت في الأسبوع التاسع من الحمل وقت وفاتها. لي هو اللي اتقال إنه اتصل برقم الطوارئ، وبيقولوا إنه قال إن مراته راحت تنام قبل منه ب3 ساعات، وبعد كده دخل أوضتهم وساعتها لقاها كده. مستندات المحكمة بتقول إنه قال للدكاترة إنه مراته ما كانتش بتفكر تنتحر ولا بتتعاطى مخدرات. شكله كان بيقول إنه ما عندوش أي فكرة إيه اللي حصل لمراته. ولادهم الاثنين الصغيرين كانوا كمان في البيت وقت ما كل ده حصل، وقت ما أمهم فقدت حياتها. دلوقتي مع إن الشرطة بتقول إن لي كان بيقول إنه ما يعرفش إيه اللي حصل، السلطات دلوقتي بتقول الحقيقة وبيقولوا إن اللي حصل مزعج أكتر بكتير مما أي حد كان ممكن يتخيل. مستندات المحكمة بتوضح إن إصابات كريستا كانت متوافقة مع الخنق. الأطباء كمان وضحوا إن لي يعترف إنهم كانوا بيتخانقوا في الليلة اللي ماتت فيها، مع إنهم كانوا باين عليهم جوازهم مثالي. لكن النيابة بتقول إنه لي كان عنده تصرفات مقلقة جدا في السنين اللي قبل مقتل كريستا، وكمان في الأيام اللي حوالين وفاتها. هنتكلم عن ده كمان شوية، بس أنا عايز أتكلم عن اللي حصل بعد وفاة كريستا. لي اتقبض عليه بعد 5 أيام، والشرطة وجهت له تهمة القتل العمد المعاقب عليه بالإعدام. هنا لي وهو بيظهر لأول مرة في المحكمة في هيوستن سنة 2024 حسب قناة KHOU. القاضي حدد الكفالة ب1,000,000 دولار. دلوقتي ده مبلغ كبير جدا، لكن لي قدر يقدم كفالة بضامن في نفس الشهر اللي اتهم فيه بقتل مراته. لي خرج من السجن من وقتها، لكن كان لازم يلبس جهاز تتبع GPS. دلوقتي إزاي قدر يخرج من أمريكا الشهر ده ويروح إيطاليا؟ ده جزء كبير من القصة وبيخص جهاز التتبع الGPS ده. واستنى لما أقول لك هو قال إيه للسلطات في ميلانو حسب التقارير لما وصل هناك. كمان وثائق المحكمة دلوقتي بتوضح إيه اللي كان بيحصل في الجواز اللي كان شكله مثالي في السنين اللي قبل وفاة كريستا. الشهر اللي فات النيابة قدمت وثيقة بتوضح بعض الأدلة اللي كانوا ناويين يستخدموها في محاكمة لي الجاية، وبتتضمن اتهامات قوية جداً. النيابة بتقول إنه في مارس 2024 تقريباً قبل وفاة كريستا ب6 شهور، لي كتب على ريدت إنه على حد قوله زهقان من جوازه، والراجل ده
اللي عنده دلوقتي 39 سنة كان عايز بنت في سن الجامعة لعلاقة صداقة فيها علاقة حميمة. وبعدين النيابة بتقول إنه في الأيام اللي حوالين جريمة قتل مراته المزعومة في 7 أكتوبر يوم مقتل كريستا المزعوم، لي اشترى عربية دفع رباعي كيا تيلورايد جديدة من غير ما هي تعرف. على حسب الادعاء فاكر كان الساعة 11:30 بالليل. في الليلة دي شرطة هيوستن اتبلغت علشان تروح بيتهم. وبعدين عندك يوم 6 اللي هو اليوم اللي قبل مقتل كريستا. النيابة بتقول إن 2 من صحابه شافوا ليا في بار محلي في هيوستن، ويبان كده إنهم شايفين إنه كان بيتصرف بغرابة عشان بيقولوا في الكلام اللي حصل في البار معه. لي وصف ابنه الصغير بكلمة مسيئة بتتقال عن الناس المثليين. وبعدين قبلها بيوم أفراد العائلة قالوا إنه لي كان بيتصرف بغرابة في حفلة كانوا فيها. بس بعد كده لازم فعلا نتكلم عن تصرفات لي بعد جريمة قتل كريستا المزعومة، واللي النيابة ممكن تستخدمها بصراحة كتمهيد للي عمله بعد كده لما هرب قبل محاكمته. في 8 أكتوبر اليوم اللي بعد مقتل كريستا، النيابة بتقول إنه لي ادعى إنه بيتعرض لمؤامرة وإنه كان مستهدف، وكمان ادعى إنه محتاج يسيب البلد حسب كلام النيابة. لي قال إنه محتاج يعمل كده علشان يحمي نفسه. دلوقتي نروح ليوم 10 أكتوبر. الشهود بيقولوا إنه لي ادعى إنه محتاج يسيب هيوستن، وقال المرة دي إنه عايز يرجع لولاية كارولاينا الجنوبية اللي هو منها. النيابة بتقول إنه كان عايز يرجع يوم 12، وده نفس اليوم اللي اتقبض عليه فيه. وكمان النيابة بتقول إن لي ما كانش بيسمح لأولاده يتكلموا مع عائلة كريستا. لكن يمكن أكتر الحكايات إدانة اللي النيابة عايزة تستخدمها في المحاكمة بترجع لسنة 2023. النيابة اتهمت في 2023 إن لي كان عنده علاقة مع واحدة في سان دييغو، وبعدين النيابة بتقول إنه بين أبريل ومايو 2025 فافتكر ده كان وهو خارج بكفالة ومتهم بقتل مراته الحامل. لي أتواصل مع نفس الست اللي بيقولوا إنه كان على علاقة بها، وبيقولوا إنه تكلم معاها عن خطط للهروب للمكسيك أو أماكن تانية في العالم. لي قال إنه يقدر يشيل جهاز تتبع الGPS بتاعه، وكمان اتكلم مع الست اللي بيقولوا إنها عشيقته عن الجواز وإنه يجيب هوية جديدة. بيقولوا إنه سأل الست دي لو تعرف هوية مكسيكية يقدر ياخدها تساعده يخرج من البلد. ده اللي كتبوا المدعين. دلوقتي مهم نلاحظ إن في نفس الشهر اللي المدعين بيقولوا إن التواصل ده كان بيحصل فيه في 2025، هيئة المحلفين الكبرى في مقاطعة هاريس في تكساس وجهت لي تهمة القتل العمد المعاقب عليه بالإعدام في وفاة مراته. تعالوا نتكلم عن الأدلة في المرحلة دي. عندنا تقرير الطب الشرعي اللي بيقولوا إنه بيبين إن كريستا اتخنقت لحد ما ماتت، وبعدين كان فيه القصص دي اللي بتوضح. الراجل بيقولوا إنه كان باين عليه مش سعيد في جوازه، وكمان كان شكله خارج عن السيطرة. ودلوقتي إحنا في سنة 2026، وفي يوم 4 مايو النيابة قدمت مستند بتتهم فيه ليا إنه خالف شروط الكفالة بتاعته. هم بيقولوا إنه في يوم 1 مايو السلطات استلمت تنبيهاً من جهاز تتبع الGPS اللي كان لي لابسه إنه اتلعب فيه بعد الساعة 9 بالليل بشوية. السلطات حاولت تتواصل مع لي وبيقولوا إنهم معرفوش يوصلوا له. النهاردة اتكلمنا مع محامي لي اسمه ديك ديغورين. هو محامي دفاع مشهور جداً، وكان عنده عملاء سيئي السمعة في مسيرته زي روبرت دورست اللي ممكن تفتكروا كان موضوع وثائق الجريمة الحقيقية على HBO فيجينكس. ديغورين قال لنا إن لي جيلي على حسب الادعاءات ساب البلد وهرب الأول على كندا، وبعد كده سافر على ميلانو في إيطاليا، وده المكان اللي لي جيلي محتجز فيه دلوقتي. ديغورين قال لنا إنه مش متأكد إمتى موكله ساب الولايات المتحدة، وكمان قال لنا إنه بيحاول يتواصل مع لي جيلي بس لسه ما قدرش يتكلم معاه لحد دلوقتي. ديغورين قال لقناة KPRC TV إنه لما لي وصل ميلانو السلطات شكلها ما صدقتش بيانات هويته، ومحامي بيقول إنه بعد كده عرف نفسه بنفسه، ولي قال إنه بيتعرض لملاحقة قضائية ظالمة في تكساس وإنه عايز لجوء. الجزء المثير في الموضوع هو سبب إنه ممكن يكون راح إيطاليا بالذات مش أي بلد تاني. ليه هو اختار يروح إيطاليا؟ ده جزء مثير في الموضوع وهناقشه مع ضيفنا هنا بعد شوية. لأنه لما لي وصل إيطاليا هو قال إنه معرض لعقوبة الإعدام. عايزك تفتكر النقطة دي. لي متهم بتهمة قتل عمد قد تصل عقوبتها إلى الإعدام،
لكن ديجورين قال لكي بي آر سي إن النيابة عمرها ما قالت إنها حتطالب بعقوبة الإعدام في القضية دي. موعد جلسة جيلي الجاية في المحكمة حيكون يوم 5 يونيو. انضموا لينا دلوقتي عشان نتكلم أكتر عن القضية دي وعن عملية رجوع لجيلي للولايات المتحدة مع إريك فادس، محامي الدفاع الجنائي. دايما بنبقى مبسوطين بوجودك معنا في لو أند كرايم. لجيلي دلوقتي محتجز في ميلانو، إيطاليا. في حاجات كتير نتكلم عنها بخصوص إزاي قدر يوصل لإيطاليا من الأساس، بس دلوقتي إيه هي إجراءات رجوعه لهيوستن؟ أكيد يا كريس، العملية دي معقدة شوية في التسليم. هتكون مش بس ولاية تكساس اللي هتشارك فيها، لكن كمان غالبا الحكومة الفيدرالية. هي فعلا عملية دبلوماسية نوعا ما، وبتتطلب أن حكومتنا الفيدرالية تتواصل مع إيطاليا. في شوية متطلبات لازم تتحقق عشان إيطاليا توافق تسلم المتهم لأمريكا وترجعه لتكساس. وزي ما قلت دي عملية معقدة شوية، وأنا متخيل إن في إجراءات بتتخذ دلوقتي عشان الموضوع ده. فمحاميه قال لبعض قنوات التلفزيون المحلية عن اللي حصل حسب معرفته. لجيلي في وقت معين مش واضح إمتى سافر من أمريكا لكندا أو وصل كندا وبعدين سافر لإيطاليا. وصل لنقطة التفتيش في إيطاليا وكان في حاجة شكلها مش مظبوط بالنسبة للسلطات الإيطالية في هويته، وساعتها قال إنه بيتلاحق قضائياً ظلماً في أمريكا وعايز يطلب اللجوء. إزاي ده بيحصل؟ وإحنا بنتكلم كتير اليومين دول عن اللجوء في مجالات كتير، خصوصاً في المجال السياسي. إزاي الموضوع ده بيتم؟ بس في الحالة دي إزاي الموضوع بيتم لما حد يوصل لنقطة تفتيش في المطار ويقول أنا عايز أطلب لجوء؟ عارف، في معظم الدول في شروط أصعب للجوء من مجرد إن عندي قضية جنائية ضدي وبعتقد إني متهم فول. غالبا ده مش هيكون كفاية. عادة في إجراء قانوني رسمي لازم الشخص يقدم فيه مستندات إثبات الاضطهاد. غالبا بيكون متعلق باضطهاد جماعات عرقية أو سياسية. لازم يكون في تهديد بالموت أو أذى جسيم. كل الحاجات دي لازم تتوثق عشان البلد المستقبلة تقدر تعالج طلب اللجوء. لكن ببساطة يعني إنك توصل وتتوقف وتقول يا جماعة في قضية ضدي وأنا شايفها مش حقيقية، ده مش هيكون كفاية. أيوة، ودلوقتي هو حيرجع بنفترض للولايات المتحدة في وقت ما. إحنا مش عارفين ليه إيطاليا كانت المكان اللي راح له، بس واضح إنها دولة عندها علاقة كويسة مع الولايات المتحدة. يعني إيه نوع العقبات؟ أظن يعني لو راح إيطاليا بدل مثلا لو كان سافر لموسكو، أعتقد إن رجوعه للولايات المتحدة كان حيبقى أصعب شوية. إيه اللي لفت نظرك في موضوع إنه اختار البلد دي بالذات يروح لها؟ في شوية نقاط مهمة في الموضوع ده يا كريس. بص، في دول عادة مش بتسلم المطلوبين. على حد علمي فيتنام واحدة منهم. لو حد راح فيتنام غالبا مش هيرجعوه. السبب اللي أظن أن اختار إيطاليا عشانه هو أن عندهم شرط في موضوع التسليم، وهو أن لو الشخص ممكن يواجه حكم بالإعدام، إيطاليا ممكن تتردد جدا في أنها تسلمه. وعلى حد علمي إيطاليا بتطلب ضمانات أن حتى لو الشخص معرض لعقوبة الإعدام النيابة مش هتطالب بيها. وبمجرد ما إيطاليا تحصل على الضمانات دي إن الشخص اللي هيتسلم مش هيتعدم، على حد علمي بيكونوا أكتر استعدادا للمشاركة في عملية التسليم دي. وأظن إنه من المحتمل إنهم يرجعوا المتهم ده. ده مثير للاهتمام، لأن أنا عارف إن المحامي بتاعه قال كمان في الوقت ده إن النيابة في تكساس لسه ما قالوش إذا كانوا هيسعوا لعقوبة الإعدام في القضية دي ولا لا. هو بيواجه تهمة قتل عمد قد تصل عقوبتها إلى الإعدام. كأن دلوقتي في اللحظة دي لو هو فعلا كان قلقان من عقوبة الإعدام، ممكن ده يكون في مصلحته إنه فعلا قدر يوصل لإيطاليا. ممكن، وزي ما قلت أظن ده السبب اللي خلاه يختار إيطاليا غالبا. عارف، أنا قريت شوية تقارير عن القضية. انطباعي كان إن النيابة مش هتسعى لعقوبة الإعدام حتى لو التهمة نظريا ممكن توصل للإعدام. لو النيابة كتبت خطاب بيقول يا إيطاليا إحنا مش هنطلب إعدام الشخص ده، أعتقد إن ده غالبا هيكون كفاية عشان يتخطوا العقبة دي بخصوص عقوبة الإعدام.
بس لو كانت القضية دي قضية إعدام وكانوا بيطالبوا بعقوبة الإعدام، الراجل ده كان ممكن يكون عنده فرص أكتر وكان ممكن يبقى في إيطاليا. بس أعتقد في الظروف دي ده مش محتمل. أيوة، لا، ده فعلا جانب مثير للاهتمام. وقبل ما نوصل، إزاي ده ممكن يأثر على محاكمته اللي جاية؟ وإزاي كل ده هيكمل من هنا؟ إزاي قدر يهرب؟ لأنه لو هو بيواجه التهم اللي هو بيواجهها، هو كان عنده جهاز تتبع GPS وخلعه. أنت مستغرب إني بفكر في نقاط التفتيش؟ وحتى لو قدر يدخل كندا، أنا مش عارف إذا كان هو سافر بالعربية لكندا. إحنا فعلا مش عارفين الجزء ده من الموضوع، بس هو قدر زي ما أنت عارف يعدي الحدود بطريقة ما. خرج من تكساس وبعدين راح إيطاليا. مفيش أي حد وقفه في السكة لحد ما وصل إيطاليا، ويبدو إن كان معاه بطاقة هوية شكلها مش مظبوط شوية بالنسبة للناس هناك لما وصل. أنا مستغرب يا كريس إنه ما توقفش قبل كده، مستغرب إنه قدر يوصل لحد إيطاليا بلدي الأصلي. عارف عادة اللي بيحصل خصوصا لو جهاز تتبع GPS اتقطع، بيتم إرسال إشعار للجهة اللي بتشرف على الموضوع ده. غالبا بيتم إصدار أمر قبض على الشخص ده بسرعة جدا، وبعدين لما الشخص بيسافر خصوصا لو دولي، بيكون في مسؤولين بيدوروا لو في أي حد داخل البلد عليه أمر قبض، وغالبا بيتوقفوا. بص يا كريس، أنا كان عندي عملاء على المراقبة وما كانش عندهم حتى أمر قبض، كانوا بس مسافرين ومعاهم أمر من المحكمة بيديهم الإذن بالسفر، وأتوقفوا وأتساءلوا لفترة طويلة. ففكرة إنه قدر يوصل لإيطاليا فعلا مفاجئ بالنسبة لي. أيوة فعلا كده، لأني عارف إنه جهاز تتبع GPS أظن كان فيه حاجة بلغت حوالي الساعة 9 بالليل في ليلة من الليالي. بس حتى لو كان سايق عشان يوصل هناك، كنت هتتوقع إن ده كان هيشغل أي نوع من التنبيه، وساعتها كان هيبقى عندك وقت كويس عشان تتعامل مع الموضوع. دلوقتي هو في الحجز وفي الآخر هيرجع. لو الموضوع ده وصل للمحكمة، إزاي فكرة إن الراجل ده بيواجه التهم دي، وطبعا الأدلة اللي هنتكلم عنها كمان شوية، إزاي كل ده ممكن يأثر على نظرة هيئة المحلفين ليه؟ عارف أنا شايف إن في احتمالين أو تفسيرين، واحد من النيابة وواحد من الدفاع. النيابة هتقول إن ده دليل على إنه واعي بذنبه، ده شخص كان عارف إن الدنيا بتضيق عليه بسبب تهمة قتل خطيرة جدا، وحاول يهرب، حاول يختفي، حاول يهرب من المنطقة علشان ما يتقبضش عليه، لأنه كان عارف إنه عمل حاجة غلط وكان عارف إنه غالبا هيدان، فده دليل على إنه واعي بذنبه. الدفاع زي ما قلت محامية الموهوب جدا ديك ديجرن، وده محامي دفاع معروف، قال ان سبب مغادرة المتهم للبلد هو انه كان خايف. ويعني ممكن لو حد بيتهموه ظلم في اخطر جريمة ممكنة، مش غريب انه يتوتر ويحاول ياخد قرارات سريعة وفجائية علشان يهرب من اللي شايفه ملاحقة قضائية ظالمة. فالموضوع هيعتمد على التفسير اللي هيئة المحلفين هتشوفه أكتر منطقية في ظل كل الظروف التانية. فأنا عارف إنه النيابة من كام أسبوع قدمت مستند فيه بعض الحكايات أو الوقائع اللي ممكن يضيفوها في قضيتهم ضد ليجيلي، ويبدو إن على الأقل من كلام النيابة من البداية خالص هو كان بيفكر يهرب من المدينة. عارف، هو بعد يوم أو يومين بس كان بيقول كلام عن إنه ممكن يهرب من تكساس ويرجع ساوث كارولاينا، أو حتى يروح بلد تانية. وبعدين طبعا في 2025 أول ما توجه له الاتهام في القضية دي، كان بيتكلم مع اللي بيقولوا عليها عشيقته عن إنه ممكن يروح المكسيك أو أي مكان تاني. إزاي كل الكلام ده بيرتبط دلوقتي مع حقيقة إنه فعلا زي ما بيقولوا ساب البلد وخرج برا؟ عارف لو أنا المدعي العام، الحاجات دي تعتبر كنوز صغيرة هعرضها على هيئة المحلفين في المحكمة، لأنها بتوضح إيه اللي كان بيدور في دماغ الشخص ده. ومن وجهة نظر المدعي العام زي ما قلت، ده دليل على إنه كان واعي بذنبه، ده واحد عارف إنه مذنب وبيحاول يهرب من النتيجة النهائية اللي هي إنه يقضي بقية عمره في السجن، وهو مستعد يعمل حاجات متطرفة زي الهروب من الولاية وترك بلده والتفكير في أكتر من بلد تانية.
أنا شايف لما هيئة المحلفين تشوف ده هيكونوا أكتر ميلا إنهم يقتنعوا إن الشخص ده كان فاكر نفسه مذنب وبيحاول يهرب، مش إنه شخص بيتعرض للاضطهاد أو متهم ظلم وعشان كده هو عمل كده. كان في حاجات تانية ممكن يعملها لو هو متهم ظلم، زي إنه يقدم دفاع قوي. وبالنسبة للدفاع، أيوة، هو معاه محامي مشهور. ده شخص اتعامل مع قضايا زي دي قبل كده. ولما يكون فيه، وأعتقد في عالم الجرائم الحقيقية، لما الناس بتسمع عن وجود اتهامات بالخيانة وبعض الحاجات اللي قريتها في المستند ده، كتير من الناس في التعليقات هيقولوا هو ده. يعني أنا ما عنديش فكرة إذا كان عملها ولا لأ، هو طبعا بريء لحد ما تثبت إدانته. لكن بالنسبة للنيابة، لما يكون عندك حاجة زي دي وتقدر تقول في 2023 الشخص ده كان بيخون مراته، وبعدين يرجع يكمل كلامه مع الشخص ده، يعني جزء الخيانة ده في قضايا العنف الأسري ممكن يكون دليل قوي قد إيه في قضايا زي دي. عارف، في فعلا خطر يا كريس إن هيئة المحلفين تبص على ده وتقول إيه الدافع اللي ممكن يخلي الشخص ده يقتل مراته. طيب ممكن يكون الدافع إنه كان عايز يكون مع واحدة تانية، وبدل الطلاق وبدل الانفصال وبدل ما ياخد خطوة تقليدية أكتر، هو وصلها لأقصى درجة. أظن إن هيئة المحلفين ممكن تبص على ده وتقول أيوة، ده يوضح الدافع، ده بيدي الراجل ده سبب إنه عايز يتخلص من مراته عشان هو عايز يكون مع واحدة جديدة. أكيد في حجج مضادة لكده، بس أنا شايف إن في مخاطرة إن هيئة المحلفين هتشوف الموضوع بالطريقة دي. لأن كمان لما تبص على لائحة الاتهام هتلاقي إن الدكاترة شايفين إن الست دي اتخنقت لحد ما ماتت، وواضح إن في أدلة طبية وتقرير التشريح هيثبتوا الكلام ده. وبعدين يعني أنا بتساءل بالنسبة لك كمحامي دفاع جنائي، لما بتواجه حاجة زي دي وفي أدلة طبية، لأنه في جزء من الموضوع بيقول مثلا بص يمكن هو كان زهقان في جوازه، ده مش معناه إنه قتل مراته. ولما يكون واضح إنها اتخنقت لحد الموت، إزاي تدافع عن عميلك قدام حاجة زي دي؟ عارف، حاجة لازم ناخد بالنا منها إن النيابة عندها خبراء بتوعها وبيتكلموا مع الناس دول. أوقات بيكون عندهم علاقات شخصية مع الناس دي، والخبراء دول مش دايما حياديين 100%. كتير بيكون ليهم مصلحة في النتيجة اللي هتطلع. كتير ممكن يكون عندهم وجهة نظر معينة بيشوفوا بيها الأدلة، وده بيأثر على تفسيرهم. الخنق في الآخر هو رأي، ده رأي خبير طبي واحد. بس الدفاع مش غريب انهم يجيبوا خبير في حالات الخنق من عندهم، ويمكن كمان يعملوا تشريح جثة خاص بيهم عشان يعملوا تحقيق معمق ويقولوا استنى شوية، الرأي الأول عن الخنق ده غلط بسبب كذا وكذا وكذا، وعشان كده أنا شايف لما الناس بتسمع عن تقارير الطب الشرعي دي بيقولوا يبقى ده كلام نهائي، يبقى ده لازم يكون حقيقة طبية، وده مش بالضرورة يكون صحيح. أيوة، وأقصد حتى في مواقف مختلفة تماما. جيفري أبستين مثال واضح على كده. في بعض الحالات هتلاقي ناس بتقول حاجة حصلت، لكن ناس تانية هتقول لأ، مش عايزين نفتح الموضوع ده. عارف، مش هندخل في التفاصيل دي النهاردة في القصة دي، هو المفروض يتحاكم قريب. أنا بس ببص على KPRC في هيوستن. تاريخ المحاكمة الأخير اللي تحدد كان 8 يونيو، كونه في إيطاليا وانت بتفكر في عملية تسليمه ورجوعه. يمكن العقبات اللي بقت موجودة دلوقتي بسبب اللي عمله، يعني تتوقع الجدول الزمني هيبقى عامل ازاي قدام؟ سؤال كويس. إيطاليا هتحب تشوف الشكوى اللي فيها الاتهامات، هيحبوا يشوفوا الإفادة الخطية اللي بتدعم وجود أسباب معقولة، هيحبوا يكون عندهم ضمان إن في أدلة قوية ضد الراجل ده. عارف، في كتير من الأحيان في قضايا التسليم، لو البلد اللي هتستلم مش شايفة فيه أسباب معقولة، لو البلد اللي هتستلم قالت يا جماعة أنا مش شايف فيه أدلة كفاية تدعم المحاكمة دي، ده ممكن يصعب عملية التسليم جدا. عشان كده الحكومة لازم تقدم المستندات دي، وإيطاليا لازم تراجعها. لازم يرتبوا ترتيبات لوجستية لنقل شخص محتجز متهم بالقتل يرجعوه لبلد تانية. أظن إحنا بنتكلم في أسابيع. هل ده هيؤدي لتأجيل ميعاد المحاكمة؟ أظن في احتمال كبير إنه يحصل كده. وأخيرا لما اتقبض عليه، الشرطة وجهت له تهمة القتل العمد اللي قد توصل عقوبتها للإعدام، وده كان أول ظهور لي في المحكمة. الكفالة اتحددت ب1,000,000 دولار، وبعد كده قدم سند كفالة بضامن بالمبلغ نفسه وقدر يخرج. وبما إنك عارف كده، يعني
إيه مدى شيوع إني متهم بجريمة قتل قد توصل عقوبتها للإعدام؟ يقدر يخرج ويفضل برا كل الفترة دي؟ يعني أنا عارف دلوقتي إنه الكفالة اتسحبت، وإنت عارف لما تهرب من البلد ده بيغير كل حاجة، بس بشكل عام الموضوع مفاجئ إن حد متهم بالتهمة دي يقدر يقعد في البيت تحت مراقبة GPS بدل ما يكون محبوس احتياطي قبل المحاكمة. ده مش شائع قوي كريس. انت عارف في كولورادو اللي انا بشتغل فيها اغلب الوقت، القاضي عنده السلطة انه ما يديش كفالة خالص لما يكون في اشد درجة من تهم القتل. وعشان كده فكرة ان القاضي وافق على كفالة والشخص ده واضح انه كان عنده الامكانيات يساعد الكفيل في دفعها، ده مش شائع خالص ان حد يقدر يدافع عن نفسه في قضية قتل وهو بره السجن. بس زي ما قلت كل ده هينتهي، الكفالة هتتلغي، هيبقى عليه فلوس كتير جدا للكفيل اللي دفع الكفالة، وكمان فوق كده غالبا هيتوجه له تهمة انه خالف شروط الكفالة. وفوق كده ده يعتبر دليل ممكن يبين انه كان واعي انه مذنب. هو كده زود المشكلة على نفسه، وهيبقى لازم يحاول يخرج منها لما المحاكمة تبدأ. وبصراحة أنت أثرتي نقطة كويسة، كان المفروض ده يكون واحد من أول أسئلتي. هو قدم سند كفالة بضامن، يعني إزاي؟ حقيقة إنه هرب بعد كده على حسب ما بيقولوا بتأثر على الوضع المالي للطريقة اللي النظام ده كله بيشتغل بيها. تمام. فازاي الموضوع بيشتغل عاده يا كريس؟ هو انه مثلا في الحاله دي في كفاله بمليون دولار، المتهم بيروح لشركه الكفاله وبيقول لهم انا مش قادر ادفع المليون، ممكن تساعدوني ادفعها؟ شركه الكفاله بتقول له احنا محتاجين على الاقل 20% من المبلغ ده، يعني 200 الف دولار. المتهم بيديهم الفلوس دي، المتهم بيوعد انه هيحضر كل الجلسات الجايه في المحكمه، لان ده في الاساس اللي شركه الكفاله بتوعد بيه القاضي. ولما الشرط ده بيتخالف الكفالة بتتلغي. شركة الكفالة غالبا بتخسر الفلوس دي وبتضطر تحاول تستردها بنفسها من المتهم، وده غالبا مش هيحصل أبدا. يعني الموضوع معقد جدا، والشخص ده عمره ما هياخد كفالة تاني لو حصل وتقدم في القضية دي. هو هيقعد ورا القضبان لفترة طويلة، وكمان مخالفة شروط الكفالة غالبا بيكون عليها عقوبة سجن كبيرة برضه. أيوة، أنت أشرت إنه سافر لإيطاليا، وده غالباً حينهي أي كلام عن كفالة في المستقبل. إريك فاديس، محامي الدفاع الجنائي، كان من الرائع مناقشة القضية دي معك، شكراً لوجودك معنا. دايما شرف ليا. ده كان كل حاجة، برنامج On the Case من تقديم لو أند كرايم. اشتركوا معنا على يوتيوب وسبوتيفاي، وإحنا كمان بنبث على بايكوك. أنا كريس ستيوارت، نشوفكم الحلقة الجاية.